Alors, اليوم حنديروا le compte rendu à la participation de l'association de l'astronomie de Blida à l'occultation organisée par le CRAC, le Centre de recherche d'astronomie, d'astrophysique et géophysique, في الغواط. Alors, أنا on n'a pas pu participer, كنا حابين نروحوا malheureusement. Ça n'a empêché moi ta حاجة وأنا حاجة. Mais Amine, toi, t'avais participé. Oui. Si tu peux raconter qui va se rater Jazz ou c'est quoi une occultation. Je pense que c'est quoi une occultation. Ouais. ما كيقولنا امين واش راحوا يديروا pour mieux comprendre وشنو هي. D'accord. Si on peut dire وشنو هي. Vas-y. Non, l'occultation c'est simple. En arabe احتجاب كوكبي. احتجاب كوكبي وشنو هو؟ اللي كاين étoile c'est une source de lumière. La source de lumière دائما صافي حنا نشوفوا الضوء كيما اون ايماجين ليطوال تاعنا اللي هي اللامبا اللي قدامك. اللامبا اللي قدامك دائما تجوز يدك كي تجوز يدك هذاك الضوء يتكوبا ويعاود يولي صافي دير قدامك زعما باغ اكزومبل سي اون برون ليكزومبل تاع لا لون تكون لا بلان لون دير صبعه دير يدك ما تشوف لا لون تعاود تنحي كي هذاك كي تدير يدك وتعاود تشوف تنحيها اوكولتاسيون ما خلاش الضوء يجوز لك صافي في اوكولتاسيون جيد وشنو هو اللي غطي حنا واش قلنا احتجاب كوكبي حنا على بلاص وين فاتت يدك واش فاتت اون ماشي بلانيت فاتت كويكب استيرويد شنو هو استيرويد دوكا هنا اللي نجو نشوفوا استيرويد هو تقدر تقول اون روش كبيره سي اون روش روشي كبير راهو يدور في لونيفير او يدور في الاسباس وفات على اون ايطوال او يبوجي دائما مي بارفوا بارامور هنا لا بارالاكس تابليك هنايا نو باسكو ما عندناش دو بيرسبكتيف لا كي نديرو نوبسيرفيو دو بليزيور اندروا د لا تير نديرو لوبسيرفاسيون بليزيور اندروا هذيك شويه نهضروا عليها مي ليدي سي كاين دي استيرويد دي روشي كبار راهم يسو ديبلاس في ليسباس حنا اون فادير في لا فوا لاكتير في لا فوا لاكتير في لا غالاكسي تاعنا باسكو ما نقدروش نديرو اوكولتاسيون على ان تروك راه في نوت غالاكسي في لا غالاكسي تاعنا ميم بوتيت ميم اون بو ميم بوتيت دير في لو سيستيم سولير je pense est-ce que par exemple le cas تاع التاليه كامل est-ce que l'astéroïde كان في السيستم سولير ولا كان قريب على الارض كان في السيستم سولير l'astéroïde في السيستم سولير سيستم سولير بزاف كبير وان شاء الله تقدر بلي الاستيرويد هذا كان لاصق في الارض بارابور لا فامي تاع لي سيستم ليطوال اللي ما نغلطوش اللي اون سول ايطوال هي في السيستم سولير تما ديجا ليماج دي بالك يفو لا كوريجي سي سيستم سولير فارغ ما فيه والو الوغ كو سيستم سولير معمر بالحجار بلي بري بلي ميتيور بلي زاستيرويد وهادو لي زاستيرويد يسو ديبلاس توجور مي بارفوا واش يصرا c'est que l'astéroïde هذاك حيدوز في ان انغل اكزاكت بين لا بوزيسيون اللي يكونوا حنا فيها و اون ايطوال تسمى حيغطي هذيك ليطوال ماشي حيغطيها ماشي حيغطيها بور لا تير اونتيير يغطيها جهه واحده لا ماشي نابورتو في لا تير حتغطى سي ان اندروا بريسي ولا اون زون جيوغرافيك بريسيز في لا تير اللي حتغطى فيها نشوفوا البرسبكتيف ندخل هنا البرسبكتيف تاع الاستيرويد كيفوت على هذيك ليطوال نشوفوه من سول زون دي هي باغ اكزومبل انا كنت نجوز يدي باش نشوف لا لون وفارس يكون مقابل يدي دان كوتي دائما حيبقى يشوف لا لون ما عادش نخلي له لا لوميير دائما تبقى تلحق له هنا واش راح دير واش تروحوا درتوا مع الكراك فوالا اون فيت دي سي كوا الكراك دوك نعم نقول هي داروا دي كالكول لي زاستروفيزيسيان تاع العالم وصابوا باللي رايح يغطي افلو في مش عارف واش من نهار احنا في اكتوبر على كل حال le 25 environ le 24 ليله لو 25 قال لك le 24 اكتوبر à 9h30 على 9:30 رايحه كاينه النجمه رايحه تتغطى دوك احنا لا ميسيون تاعنا وشنو هي الانسانيه واش تسحق باش تدرس هذا الكويكب عيطان باش يدرسوا الاستيرويد هذايا يسحقوا يعرفوا شحال عد هو مغطي هذيك النجمه في افلو اللي هي قريبه على الغواط ومن بعد
يديروا اوكولتاسيون اخرى يشوفوا اوكولتاسيون اخرى في اسبانيا واخرى في ايطاليا مثلا لي زوندروا فيها لاستيرويد لي زوندروا اللي يصرا فيهم اوكولتاسيون يكونوا جا في لا ميم لونغور شكونها يكونوا في لا ميم لين دو فكرني خط الطول حامل لا ماشي خط الطول يعني حامل نفس الحامل معناتها عندك قطعه عندك خط مستقيم سور لا تير كيفاش اسكو جو تجي خط مع لي لين تاع لا تير لونجيتود ولا جيتود ولا حاجه وحده كاين خط مستقيم ما بين النجمه هذيك والاستيرويد والانسان اللي راح يشوف لوكيتاسيون خط مستقيم سوا معناتها باش تلحق هذاك الاستيرويد تغطي نجمه لازم تدخل في الخط المستقيم اللي ما بين شوي داكور في هذه معاك مي سور لا تير لي زعما لي زوندروا وين تبان فيهم لوكيتاسيون اسكو هذوك لي زوندروا يخرجوا في لا ميم لاجيتود لا لونجيتود ولا ça n'a pas de ça dépend le mouvement تاع الاستيرويد هذا اذا كان جا طالع عنده الظل تاعو طالع اذا كان جا رايح جي كومبري تما ما يشوفوهش في كاع البلايص او ميم طون نو تما في بارابور ا سون موفمون صاري له كيما اكزاكتومون كيما كوسوف فوالا تما باغ اكزومبل هنايا بصح ما يشوفوش في الجزائر يشوفوه في النور ما يشوفوش في السود مي هنايا لا لوطخ بوين سي باللي في اسبانيا وفي الجزائر ما يشوفوهش اون ميم طون نو يشوفوا زعما في الجزائر لوكولتاسيون تصرا من 9 ل 9 و5 في اسبانيا كتصرا من 10 و 10 و5 اكزاكتومون بارابور موفمون لاستيرويد باسكو لاستيرويد او يبوجي وبوسيبل ما تصراش كامل اذا جازت من الكوتي اللي منه اكزاكتومون بوسيبل ما تصراش كامل هذا لاستيرويد يدور على الارض دونك يسناوه بيريوديكمون خطره مي با فورسيمون جو بونس باسكو لي استيرويد مي يبوجيوش سور لو بلان ستيلر مي يبوجيوش سور لو بلان تاع لو سيستيم سولار الموفمون تاعهم عشوائي في ليسباس بصح ما با فورسيمون يجوز في ليكليبتيك هاد لي استيرويد بالذات اذا استيرويد جاز على الارض دير في بالك باللي سواء راح يدور عليها يعاود ويطيح سواء يدور عليها شويه بعد يسخا ايجيكتي سواء يجوز تالمو بعيد على الارض ما يدورش عليها بزاف ما يدورش عليها كامل اذا كان جاز عليها بعيد بزاف ما راح نشوفوا اوكولتاسيون باسكو النجمه اللي راح يغطيها بزاف صغيره ما تنشافش معناتها لازم لك شغل اباري فوتو تاع تصورها دير لها اون لونغ اكسبوزيسيون باش تقدر تشوفها دير لونغ اكسبوزيسيون تاع 2 مينوت ل 3 مينوت تاع لوكولتاسيون حتصرا في 5 سكوند دونك سي با لوجيك دونك انا سي سا لوتر انكونفينيون سي كو لا دوري دو طون تاعها قصيره بزاف اكزاكتومون حنا علاش نسحقوا حتى لوكولتاسيون باش نشوفوا لاستيرويد الاستيرويد هذايا مي il émet pas de lumière ما يضويش دونك كي تشوفوا مع السماء يقعدك حل ما تشوفوش ما يبانش كامل اكزاكتومون وزيد صغير بزاف صافي لازم يفوت على الشادو لازم يفوت هو دائما يفوت على دي زيتوال مي لازم يكون في لو بون انغ لازم نعرفوا دونك واش من ايطوال راح يغطيها واش من الوقت واش من الساعه لانكونفينيون قلت لي زاستيرويد ما يبوجوش في لاكس اكليبتيك تاع السيستيم سولار ما عندهمش ان موفمون اللي نقدروا ما عندهمش ماشي فاني ما عندهمش ان موفمون ما يغطيوش لي بلانيت تو فو دير فوالا و لو موفمون كان جا الاستيرويد يبوجي في الكليبتيك ولا في البلان تاع السيستيم سولار ça serait plus facile de suivre le mouvement terre non parce que toujours يكون accès l'axe تاعنا le problème c'est que هذا لو بلان تاع لو سيستيم سولار شغل لو بلان هذا شويه كاين بلانيت طالعه على واحده اخرى حاجه ديكالي شويه لو كان يكونوا كان جاو كاع لي استيرويد سور لو ميم بلان لي زوكولتاسيون انا عارفين ديجا وين حيكونوا باسكو اذا كان في هذا البلان راني عارف باللي وين لوكولتاسيون لي زوكولتاسيون على بالنا وين راح يكونوا من الاول حيكونوا على بالنا فاسيلمون هنا سي بلو كومبليكي باش نكونوا عارفين سي فري سي بلو كومبليكي ça دير في بالك باللي il y aura toujours une étoile parce que معمره les étoiles c'est ça il y en a toujours mais il faut savoir وين حتصرا c'est ça la difficulté c'est calculable d'ailleurs احنا وقفنا له في افلو على 9:30 تاع الليل واجدين على بالنا باللي راح تطفى النجمه Attends, il y a certains degrés d'erreur. La preuve, الناس حطونا من الافلو وطلعونا للنور معناتها il y avait plusieurs équipes تاع plusieurs ولايات
كاين اللي شغل وقف هنا كاين يوقف à 10 km plus au nord كاين 10 km plus encore au nord. On parle d'un truc, il est loin de plusieurs milliers de kilomètres. là centaines de kilomètres. Non, l'astéroïde. C'est des centaines de kilomètres. C'est des centaines de kilomètres. Non. بالك 1000 صح باش نقول لك des milliers là. La distance Terre-Lune, déjà, C'est 400. بصح l'astéroïde est tellement صغير. Non, c'est pas 400. C'est 400 380. 380 entre 360 et 400. La distance Terre-Lune. شوف Et entre 360 000 et 400 000. ديفي بالك باللي 400 000 Quoi kilomètres. 400 000 kilomètres. بصح لا لون عرفت شحال كبيره بزاف. لا قصدي la distance Terre-astéroïde. La distance terre-astéroïde l'astéroïde وكان زعما كان plusieurs milliers de kilomètres ما راح يغطي لك حتى نجمه. Il peut pas être plus proche que la Lune. L'astéroïde? Ouais. Si. يدور على الأرض ما يدورش على لا لون. En fait يدورش على الأرض. Si on peut dire mais يدورش على الأرض dans le sens mais يدورش على الأرض dans le sens يدوروا على le soleil et puis يكونوا proche de la terre وين pas dans le sens où il est plus proche que la Lune. Il est plus proche que la Lune si. ماهوش بعيد على لا لون. Il n'y a pas de c'est pas un astéroïde. C'est quoi? Parce que c'est les satellites كاين اللي بعد يجوا في la distance là. Bon. Non, je pense que tu es en train de confondre entre deux trucs بالك parce que كيقولوا هما il orbite la Terre ما يقصدوش بها il orbite la Terre de la même manière وين dans le sens هذاك c'est genre orbite dans le sens là. D'ailleurs on nous a pas donné. Je sais pas بالك هذا c'est un cas spécial mais en général ce que j'ai vu c'est pas forcément بالك عندك الحق خاطر on nous a pas donné les détails هذوما وكنا شغل تellement في ستريس وفي لا بريسيون هذيك وكامل ما كانش عندنا ذاك الوقت تاع comment observer l'objet. C'est beaucoup plus. Donc l'objet c'est un cas spécial mais en général j'ai spéculé que قريب على الأرض. J'ai spéculé ان شاء الله حسب واش نعرف. En général قريب على الأرض mais بالك il est le système solaire mais il peut être à des milliers de kilomètres. Mais هذا le regroupement c'est-à-dire le regroupement تاع le CRAG اللي عيط plusieurs associations plus de 25 ou la association في الجزائر plus هذوك les 20 associations qui جيتو رحتوا des endroits différents رحتوا افلو à chaque fois que tu une équipe تروح vers le nord. Donc qu'est-ce que vous avez fait exactement c'est-à-dire c'est quoi l'objectif c'est-à-dire علاه درتوا هكذا après l'événement هذا كيفاش الكراك كانت عنده une mission internationale معناتها بعثوها له. الكراك on rappelle c'est le centre de recherche d'astronomie astrophysique et géophysique. Exactement. Et معناتها هما اللي يشوفوا السما في الجزائر. Ou dédicace à Ahmed qui a organisé l'observation. Ahmed Boudin. Oui. Et donc ce qui s'est passé, هما كانوا يسحقوا يشوفوا يديروا plusieurs perspectives على حسب certains شغل يحكموا certains endroits قراب على افلوق قراب على وين داروا لي كالكول هما باش يكون عندهم قال à 10 km d'Aflou ها وقتاش تغطات هذيك النجمه 20 km pour avoir des pour confirmer le mouvement de l'astéroïde pour observer le mouvement. Alors là genre comparer le calcul ou la réalité. Est-ce que la réalité me dit la même chose que le calcul? Donc هما داروا un calcul قال لك بلي normalement تتغطى quelque part autour de Aflou. معناتها quelque part au nord de Aflou. معناتها كي تروح على الشمال تاع أفلو اللي هي مدينة النجمة هذيك راح تتغطى على 9:30. دوكا هما ما على بالهمش إذا 9:30 دقيقة ولا 35 دقيقة ولا 40 ثانية فهمني ولا ماشي 35 ولا 35 ثانية معناتها عندهم لي سكوند اللي يعني في لي سكوند في لي سكوند وهذوما لي مينوت ماشي في لي مينوت داكور لي زيرو هذوما تاع لي سكوند وكان زعما ترجعهم بريسي يولي عندك لو موفمون تاع لو موفمون ولا طاي والشكل تاع لاستيرويد هذايا يولي عندك ثاني بلو بريسي. لو تروك اللي حنقول لكم قبل سي كيفو ايماجيني بلي هذا لاستيرويد راهو بعيد دي ميليي دو كيلومتر وهو لا طاي تاعو سي avec une dizaine de kilomètres. Ça veut dire une petite erreur fait avec les milliers, un 100 000 et 1 ou la 100 000 et 5, c'est pas une grande chose. Ça a dit que la petite différence, c'est à 5 km,
pour nous حنايا سي ça donne هذيك la différence تاع لي سكوند. معناتها كان زعما كل ما ليغور تكون كبيره في الكالكول تاعك كنا تكون عندك اون ايماج فلو تاع الاستيرويد هذا معناتها يكون عندك اون ايماج فلو حاجه صغيره تبان كبيره. كل ما هذيك ليغور تاع لو طون ينقصوها كل ما لا ديستانس يعرفوها اكزاكت كل ما لا فورم تاعو يعرفوها كل ما لا فورم يعرفوها بلوز اكزاكتومون لا فيتاس تاعو لوربيت تاعو اكزاكت كيفاش راهي دونك فوالا. دونك الكراك واش كانوا يسحقوا بزاف لي تيليسكوب بزاف لي بيرسبكتيف pour justement prendre pour utiliser l'effet parallaxe. فهمني عندك plusieurs points plusieurs perspectives اللي منهم تقدر تشوبسيرف لو فينومين هذا. وزيد اذا واحد يتغطى على 39 دقيقه بيل وخد اخر راح يتغطى له على 39 دقيقه و5 ثواني. 5 ثواني هذوك على بالنا بلي كان بيناتهم ديفيرونس تاع 10 كيلومتر ولا 20 كيلومتر. كي تروح تشوف دير 5 ثواني بيناتهم تزيد تعطيك دي كالكول بلو بريسي. تعرف لا فيتاس تاع لاستيرويد باغ اكزومبل تقدر تعرف لا فيتاس الشكل لا فورم تاعو والاتجاه تاعو التراجيكتوار تاعو. دونك فوالا دونك سي بور سا يسحقوا هما لي زاماتور باش يزيدوا لي شانس تاعهم يزيدوا لا بريسيزيون تاع لي كالكول تاعهم. دونك عيطوا لكامل لي ولايه. دونك سكي سافوار بالك بزاف ناس ما على بالهمش باللي تقريبا كل ولايه في الجزائر عندها لاسوسياسيون ولا كلوب تاع استرونومي تاعها. اي لاسترونومي في الجزائر سي كالكو شوز دو تري فيفون. معناتها الناس اللي داخلين في هذوما لي كلوب الله يبارك سي دو فري استرونوم اماتور. Et quand on dit astronome amateur, كيقولوا amateur ماشي باش ما تقللش كامل من القيمه تاعهم خاطرش les plus grands astronomes في التاريخ c'était des astronomes amateurs. Un astronome professionnel c'est quelqu'un qui le fait tous les jours. اللي يديرها تاني كل يوم ويخلص منها. Un astronome amateur اللي يديرها par passion بصح تسيبو يعرف ويفهم ويفيد الإنسانية والعلم etc. Donc il y avait plusieurs wilayah. Nous on a représenté la wilaya de Blida. Donc حطينا تلسكوب كانت الظلمة حطيناها فوق مزرعة وكنا خايفين وكان يخرجوا لينا بالسلاح ويتيريو علينا. كنا بزاف خايفين. انا واحد كنت خايف كنت بالطوموبيل تاعي وكان عندنا لي تلسكوب غاليين تانيت. كان عندنا ميم تلسكوب مسلفينو غالي بزاف. شو لو كان يسرقونا ولا كاش حاجة سي كاتاستروف كبيرة. وزيد يقدروا يتيريو علينا ولا فوالا. دونك انت ايماجين عندك مزرعه في افلو ما عاد تصيب دي تريبي كبار محطوطين على 9:30 تاع الليل في الشتاء يدوا لي المحصول دونك ليكيب اللي كانت معانا لي زاليان هبطوا. دونك ليكيب تاعنا قلت لهم بلي سي تري ريسكي. قلت لهم نفوتيو ما نقدرش انا نقول لكم بلي نقعدوا هكا. قلت لهم هاوليك لي ريسك اسكو نقعدوا ولا لا. قالوا لي نقعدوا. دونك قعدنا جوستومون عاد 39 دقيقه بيل قارات كاميونات وخرجوا جماعه هكايا. انا قلت سا باسو ساكاس المهم نشوف النجمه هذيك اذا طفى ولا لا. وخليت صحابي هكايا. دايوغ يفو نسيت باش حاجه تري تري امبورطونت لو ممبر تاع ليكيب تاع لي ممبر تاع ليكيب بليدا سيتي موا ميم انا رحماني محمد امين يافي عبد النور زيان يافي عماد بوديبا يافي عواد عبد الصمد et Jamal Bouziya. Donc on a tous participé كامل زدنا كامل on a servi في حاجه في هذه لا ميسيون. دونك في هذاك المومون بدات انا اللي كنت نشوف النجمه خاطر انا اللي عندي عيني تشوف مليح بيناتنا كامل. مي هما كي لحقت الكاميونات كان كاين ان دوزيام تيليسكوب كان قادر واحد اخر يشوف. مي فينالمون راحوا يسلموا عليهم ويقولوا واش راكم وحنايا ويعرفوا روحهم شكون اكسيتيرا وعرفوا كيفاش يجيريو الحاله. دونك لوكولتاسيون فينالمون ما صراتش وين كنا حنا. كانوا حاسبين باللي تصرات تماك. فينالمون لي كالكول ايتي ايروني كان فيهم اون ايرور. فينالمون صرات بوكو بلوز اون اور. دونك كان زعما حكمنا ولايه الفوق كامل بالك كان شناها خير. من الهدف ماشي تشوف نجمه تطفى ميم كيما تشوف سا كونفير كيك خاطرش كيما تشوفش تبعت باللي ما شفتش كيما كي تقول لهم باللي ما شفتش les calculs seront plus précis. Normal. C'est pour l'erreur, on les corrige. Exactement. Donc, c'est pas un spectacle. Hein. Il faut savoir que ou la arc-en-ciel, ou la astéroïde. لازم تكون une grande patience ou une grande patience باش تعرف باللي باش تقعد
صديق احنا دائما الناس تيماجيني بلي تشوف لي تيليسكوب راح تشوف لونيفير تشوف لي كولور سي بلو سي فريمون اون باسيون هي فيها هذيك في لا فوتوغرافي وي ولا كي تشوف ان اوبجي قريب كيما جوبيتر ساتورن لا لون لي كراتير اي تو سي بو مي اون ميسيون تاع اون ايطوال l'occultation c'est vraiment l'occultation c'est la plus compliquée d'ailleurs il y avait بزاف ناس تماك اللي كانوا يقولوا لنا يا ربي ونشوف لوكيلتاسيون شنو كنت نقول لهم باللي الهدف تاعك ماشي تشوف لوكيلتاسيون الهدف تاعك انه ترجع دي انفورماسيون فيابل معناتها ايماجينو كنت تالمون راك حاب تشوف لوكيلتاسيون كل لوكيلتاسيون ما صراتش بصح حتى هي شغل المخ يخليك ايماجينيك انا جوني في واحد لي فارياسيون تاعها فيها كلينيوتمون كاين بروبليم تاع لي فارياسيون هذوك وليتوال الي تالمون بو لومينوز تالمون ما تبانش لا مانيتود تاعها صغيره كو شغل تقعد غير تعاود تحوس عليها تقعد غير تعاود شاك 5 سكوند لازم تعاود تصيبها وثاني كاين حاجه اخرى اللي كانت صارت لي في ان ايبيزود اخر تاع البودكاست اللي جا السمانه اللي فاتت فارس هضر على لو بوين مور تاع ماشي لو بوين مور لو بوين افوغل تاع عيننا كاين جهه في عيننا اللي ما تشوفش وكان كاين دي زيكسبيريونس يوري لك في يوتيوب باش تفيق لها معناتها عينك راك تشوف بارتو بصح عندك هنا كيما انا هنا مانيش نشوف في صبعي هذاك البوين اللي عمى في عيننا احنا ماشي فايقين له بعد طول جوج حياتك كامل انت عايش ما تفيقلوش بصح كي تروح تحوس على هذيك النجمه تقدر هذيك النجمه تجي في هذاك البوين افوغ وتطفى وانت حن بالك طفات وهي ما طفاتش هي عينك جات في هذاك ولا كلينيوتيت عينك ولا رمشت كيما نقولوا سون فير اتونسيون كاين بروبليم تاع الترمش كاين باسكو نرمشو سون فير اتونسيون هنايا دونك لازم تحط عينك لازم تكون فايق البوين افوغ تاعك هكا لازم تحط نجمه بعيد على لو بوين افوغ هذاك باش ما تطفاش باغ اكسيدون دونك باسكو جي باغ اكسبيريونس هذيك جي باغ اكسبيريونس باسكو سي لا دوزيام فوا رحت درت لوكيلتاسيون انا فندي جي في دو اوكيلتاسيون واحده معاك وواحده معايا ما درناها في انا فندي خاطر احنا سيتي بريفين في ان شون بعد عشينا ديكتيتونا هذوك لي جون اللي رحنا عندهم بعد عرضونا في دارهم طلعونا للسطح وخلاونا نديروا لوبسيرفاسيون عندهم مي من بعد او فينال ما لي دو فوا اللي درت فيهم اوكولتاسيون انا با في فريمون كلينيوتمون مره سيتي لا ميتيو باسكو كانت مغيمه ما قدرناش نشوفو مي جوبونس داك النهار ميم الاخرين ما شافوش واللي درناها مع عيمات في اوت ثانيك صرنا بروبليم مع التلسكوب ما اون افي با Oui. L'occultation. Donc, voilà. C'est très difficile à voir. Il y a le principe, au final, c'est l'occultation, c'est une éclipse, mais micro-éclipse. Vraiment, au lieu, imagine l'éclipse, avec le soleil كبير في السيال يجوز القمر عندهم la même taille يطيح. Imagine هذيك la petite étoile في السماء تجوز حاجة بلا même taille تاعها تغطيها. C'est genre c'est le même principe تاع l'éclipse mais c'est vraiment minuscule. شغل نجمة ما تقدرش تشوفها بعينك لازم لك تلسكوب ومن بالتلسكوب واعرة باش تشوفها لازم لك تلسكوب بزاف غالي باش تشوفها باش تشوفها لازم لا لونات تاعو هذيك حوست عليها تبع 30 مليون غير هذيك l'oculaire 30 مليون l'oculaire باش يكون le truc qui est ennuyeux c'est que les meilleurs télescopes c'est pas les télescopes mobiles c'est les observatoires alors que les observatoires ما يقدروش يبوجيو ما تقدرش ديبلاسي observatoire تروح اوكولتاسيون تما كي تكون كاينه اوكولتاسيون تي اوبليجي تدير بتي تيليسكوب تقدر دير كاميو فيها بالابسرفاتوار ماشي لي غران لي ميور جو دير لي ميور لي بلو سوفيستيكي تحطو il peut pas bouger دونك فوالا ان توكا جاست على خير كي عاودنا ولينا نكونبونسبنا باللي يا دي جون لي كلوب تاع اللي شافوها الفوق كامل لي كلوب تاع جو دير بلوز اون اور جوايه شغل من الوسط لا بلوبار ما شافوهاش لا حاجه لي زيرو دو كالكول صرت باللي الكلوب تاع بجايه وين قراو ايبان جاو ليهم بالمكحله وقريب تيراو عليهم ميم بنات كانوا معاهم داروا لهم مكحله في راسهم قال ما كانش يشوفوا باسكو الظلمه كامل ما تشوف والو ما كيشوفوا فيهم بنات قال له دوك نطرطق لك راسك واش راك دير جيت تسرقني دونك هما ثاني ما عرفوش يهضروا معاهم ما عرفوش يكالميو اللعب شو زادت الحاله الحمد لله جازت بخير حتى حاجه ما صرات ما عندنا تبليصه
Donc, voilà, c'était... Si on peut, c'est une erreur d'organisation. Parce que normalement, ils contactent les propriétaires de l'art. جالس معنا الجاية رانا جايين في الليل وجانا pas de problème. Absolument. Même, mais ça prévient pour une autre fois. Anna, personnellement, pour la prochaine fois, نروح ليه à l'avance ونقول له. Pourtant كانوا فماك weekend complet. هما ما قالولناش وين حطوا التلسكوب حتى شغل 30 minutes قبل l'observation. صافي مازالنا في الجزائر سي كالكو شوز اداسي نو في الجزائر مازال لورغانيزاسيون مازال ما حكمناهاش لي دو كوتي دو نوتر بارت ليكسبيريونس تاعنا دو نوتر لا بارت تاع لورغانيزاسيون ولا بارت تاع وي ميم لا سوسيتي تاعنا سي بيزار ما سي با كيك شوز دو سي توجور بيزار وي دو نورمال وي سي با لو كان في ليترونجي كيما هذاك اسمه استرونوغيك يدير بزاف لي زوبسيرفاسيون هكا يروحوا هكا في دي شون مي جو بونس هذوك لي شون كامل على بالهم باللي يا ودي كاين دي جون عندهم لي تيليسكوب يتحطوا تيليسكوب ما كاين اون اتيكيت معناتها واش مليح دير واش ماشي مليح ثاني لازم تتعلموا مع ليكسبيريونس كاين كيما هذه دوكا كنا نهضروا تاع لازم تتوسع قبل ما تروح ما خممتش فيها حتى لحقت لوبسيرفاسيون تقول لو كان غير جيت صباح ولو كان راني قلت لهم وجوري تي ترونكيل دوكا مي فينالمون الناس اللي كانوا تماك استقبلونا مليح قالنا نروحوا نتعشاو نروحوا نباتوا ما كاش نفسكم والو سيتي اون بون اكسبيريونس وكانت ناجحه معناتها صح ما طفاتش النجمه مي عطينا دي ريزولتا فيابل وي ميم كيما سي البرانسيب تاع لا سيونس ان جينيرال جون ميم كي دير ان بروجي دو ريشيرش ولا جون سي با فورسيمون لازم au final تقول لهم لي جي trouvé quelque chose parfois le fait de dire ça ne marche pas, j'ai essayé, ça ne marche pas, j'ai regardé, il n'y avait rien, هذاك ماشي un résultat où il faut le communiquer. في الحالة بالذات هذه كاينة حالة خاصة هنايا هو أنه on a vu et l'observation était réussie معناتها l'observation l'étoile في هذاك الوقت صدت l'étoile في هذاك الوقت واش معناتها لازم تحدد وين l'étoile تطفى ولازم تاني تحدد وين l'étoile ما تطفاش باسكو كان زعما تحدد غير وين l'étoile تطفى ce n'est pas suffisant لازم تاني تحدد على بها درنا بليزيور تيليسكوب وبعاد على بعضهم باش نعرفوا وين يطفى وين يشعل كان لازم يكون عندنا في البيريمتر الفوقه نصهم شغل انتيير شعله ما طفاتش انتيير ما طفاتش وفي الوسط انتيير طفات سي اون ميثود شغل ماشي معناتها جينيرال لا سيونس اون جينيرال سي جور دائما يوتيليزيو البرانسيب وين جور زعما كيمدوا زعما لي سوجي بي اف ولا لي سوجي دو ريشيرش دائما يديروا بليزيور بيرسون يخدموا sur plusieurs axes ماشي لازم كاع يكونوا صحاح جونغ باغ اكزومبل كابابل هاد دو ميثود يمشيو وكابل هاد الميثود بصح فهمتك واش راك تقول لازم هادو اللي ما يمشوش لازم يقول ما مشاش هنايا هذه حاجه عندك الحق فيها بصح حنايا كنا صحاح فهمني واش حابين نقول non je sais mais tu confirmes tu fais les trucs tu le fais correctement et tu dis il y avait rien par exemple كان زعما انت وجهك تقول باللي دي فرضيه هو انه non pas شي فرضيه tu fais un essai je sais pas tu fais un truc l'essai basé على فرضيه دي فرضيه قال انه لو كان زعما هنايا الفرضيه سيتي كوا في الكات تاعكم الفرضيه سيتي باللي ا تال اندروا كي نحصل فيك ليطوال تطفى الفرضيه هذيك اللي تيفوز باسكو ما طفاش لا كنا نقولوا باللي في هذاك لوندروا بريسي اتالور تقعد شاعله اتال اندروا تقعد شاعله اتال اندروا تكون طافيه اتال اندروا تقعد شاعله ومن بعد ايفيكتيفمون اتال اندروا كانت شاعله اتال اندروا كانت طافيه اتال اندروا كانت شاعله فهمني واش حابين نقول لك نتوما في الاندروا تاعكم يساتوندي كو تقعد شاعله وقعدت شاعله انتم لوندرا اللي كنتو فيهم يصابوا ما كانتش ميم الناس اللي كانوا يسناو فيهم تطفى وقعدت شاعله ولا بلوبار ساطلان هكاك هذوك ثاني تناجحوا وعلاه هو وقتاش تكون غلط وقتاش تكون تعطي تكون ما تكونش ريوسيت نهار اللي هي طفات وانت تقول له ما طفاتش ولا نهار اللي هي ما طفاتش وانت تقول له طفات تماك ليكسبيريونس تكون غلطه وعلاش كاين بزاف اللي قالوا هكا كاين ناس الفوق صابوها طفات ومن بعد شويه او سود صابوها بلي ما طفاتش كامل ومن بعد تحتها او سود صابوها بلي طفات ما عرفش سي با لوجيك ما عرفش كاع معناتها اللي قال اللي كان بلوز او سود وقال بلي طفات كان غلط كاش معناتها لوبسيرفاسيون تاعو كانت غلطه سوا
عينو زغدد سواء ما يهمش كيفاش سواء تخيلها سواء هكا تماك اللي لا انا فهمتك اللي ماشي ناجحه فهمتني واش حابين نقول لك فهمتك de toute façon il faut toujours reporter les résultats tels qu'ils sont il faut pas embellir ou pas ماشي نحوس دائما نجيب ستادير نجيب ريزولتا وهي البوزيتيف ما على باليش سي بوزيتيف ou pas le positif c'est de donner des données fiables voilà allez le but c'est pas des résultats sensationnels voilà, le but c'est des résultats vrai parce que ça existe avec la course aux résultats sensationnels شفتها وحكايه ودون على بالي شويه هو possible il a imaginé c'est voilà بزاف ils l'ont imaginé بزاف ils l'ont imaginé pour résumer c'est-à-dire l'occultation l'objectif منها c'est de mesurer la distance premièrement نقدروا نقولوا ثاني la forme تاع l'astéroïde dans certaines méthodes même la composition mais لازم des méthodes spéciales donc c'est pas plus visuel هادو les trois c'est pour l'occultation وهي l'objectif لا يديروا في pour l'instant راهم يديروا plusieurs endroits يobservيو به c'est-à-dire هذا l'astéroïde واش يديروا مي ابري لي دوني هادو واش يديروا بهم باش نروحوا c'est-à-dire حنا رانا جبنا لي دوني وعرفنا لو تراجيكتوار تاعها اي تو معاك يبحثوهم جو بونس لو بروميير ريسبونسابل على هذا الاخر سي ليزا l'agence européenne l'agence spatiale européenne je ne suis pas sûr à vérifier parce qu'il y avait une autre agence l'Italie de un an qui est assez grande j'ai vu l'ESA il y avait Tani l'ESA après les données exactement après les recherches et tout كيفاه نديروا باش نبينوا للناس ولا pour expliquer aux gens هذو les données واش يديروا à quoi ils servent les équations trigonométriques اللي هضرنا عليهم تاع parallaxe بيلون ولا تاع السمانه اللي فاتت نستعملوهم باش نعرفوا الشكل تاع شحال بعيد الشكل تاع سي بون عندنا الشكل عندنا لا بوزيسيون عندنا لا فيتيس تولي تعرف استيرويد هذايا وين راهو رايح واش هو يدير سي افوار اون كارت دو سيال تاع كاع لي استيرويد اللي انا نشوف فيهم كيفاش راهم باش نسدو على جال صفر Donc voilà, le but c'est كلما نعرفوا واش كاين في السيستم سولير كلما مليح لينا قال لي يجي نهار بالك وين استيرويد يجي جاي على لا تير نكونوا عارفين الاستيرويد هذاك شحال بعيد وشحال طويل وبالك على البكري نقدروا نفيقوا له باش نقدروا ليسباس بون كومبون على جال العين ما نقدروش نعرفوا العين واش راح يفيدك تقدرش تعرف العين هذاك واش راح يفيدك بصح يجي نهار وين يفيدك دونك سي سا سي كيوريوزيتي في طبيعه الانسان انه كيوريو يحوس على لا يعرف فوالا اي من جهه اخرى الناس اللي بالك ماشي كيوريو يجي نهار وين سافا سوفي دي في mais il a marché de l'astéroïde autre. Même si genre Sophie Divi genre c'est le cas genre ultime mais rien que le fait de savoir où est le système solaire déjà ça devrait être suffisant genre on peut imaginer genre pour connaître les astéroïdes plus tard un astéroïde il va faire 1000 ans là tu sais on a les astéroïdes c'est une banque de données ensuite l'information avec t'as plusieurs choses je vois autrement c'est beaucoup plus comment développer les méthodes pour étudier certains phénomènes et tout à chaque fois par exemple là une fois ça forme les gens voilà ça forme des gens il a développé avec l'esprit scientifique et beaucoup plus c'est-à-dire اني عرفت باللي voilà ها هو l'objectif de ça وهاي la méthode mais ça on va perfectionner la méthode par rapport aux amateurs ou par rapport aux professionnels il y a cette méthode mais plus tard on va avoir une autre méthode plus précise pour calculer c'est-à-dire on fait des essais pour avoir une méthode plus optimale et plus précise يعني الناس اللي راحوا حطوا التلسكوب وكانوا فاهمين واش كانوا يديروا وكان عندهم ان اوبجيكتيف كلير قال ما نعطيك شغل واش شفت نعطيك نسيي نشوف مليح باش ما نغلطش هادوك ils ont fait de la science voilà هذه شغل c'était des scientifiques في هذاك الكونتكست donc voilà je pense qu'on a terminé هذا l'épisode je pense qu'il faut 2021 alors bonne année يعطيكم الصحة c'était le bonne année c'était le Podspace au revoir au revoir